بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. الله تكبير. ما شاء الله يا مولانا، والله العظيم لن نملك على أنفسنا وعلى قلوبنا مثل هذه التلاوات، والله العظيم. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. صلوا على النبي. ألم يجدك يتيما فآوى. نعم نعم. ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. الله الله. اذكر الله. الله الله. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. سبحانك يا رب. الله أكبر الله أكبر. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. ما شاء الله أحسنتم. زدنا زدنا يا أستاذ، لا تحرمنا من فضلك. زدنا. شرح الله صدرك، فتح الله عليك. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر
الرحيم ألم نشرح لك صدرك. الله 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 الله، تكبير تكبير، ما شاء الله مولانا، سبحان الله. والله لقد أوتيت مزمارا من مزامير آل داود، شرح الله صدركم وصدورنا. فأما اليتيم فلا تقهر، فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك. صلوا على النبي، صلى الله على حبيبه. ما شاء الله، قراءتك تشرح صدورنا، قراءتك تشرح وتنور قلوبنا، ما شاء الله. ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك، ورفعنا لك ذكرك، فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب، وإلى ربك فارغب. فإذا فرغت فانصب، وإلى ربك فارغب. وفقنا الله. فإذا فرغت فانصب، وإلى ربك فارغب. نعم نعم، ما شاء الله. فإذا فرغت فانصب، وإلى ربك فارغب. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. ما شاء الله يا مولانا، ما شاء الله، حياكم الله. سبحان الله، ما شاء الله. الله الله. فإذا فرغت فانصب، وإلى ربك فارغب. الله. فإذا فرغت فانصب، وإلى ربك فارغب. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا صلى الله على حبيبه. ما شاء الله،
تقبل الله تقبل الله. ما شاء الله مولانا. فصل لربك وانحر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم.